السلام عليكم، معكم محلات بريشه في الكوشة. نتمنى ان شاء الله راكم لاباس. مرحبا بكم عندنا، شرفنا حضوركم بالبزاف. رانا جبنا لكم nouveau arrivage، بضاعة متنوعة الاشكال مع رمضان كريم لينا وليكم ان شاء الله. مرحبا بكم عندنا، رانا في ولاية برج بوعريريج في الكوشة، تصلوا بنا. اهلا وسهلا بكم. نبداو لكم بجديد ان شاء الله. جبنا لكم هذه راهم كان معوجة، موديل تاعها ما شاء الله. عندنا في ال doré وعندنا في transparent كيما هكذا. درنا لها 68 في 6 وفي ال doré تاعها 78 في 6. voilà باهي، يا ربي يبارك ما شاء الله. ديري فيها تحلية، salade fruits، اي حاجه، تيراميسو، واش تحبي ديري فيها. عندنا هذه ثاني عاودت توفرت لنا mini carafe كيما هكذا في الزجاج نظيف كيما راكم تشوفوا، درنا لها 6 ب 65 الف. هذه ثاني موديل ما شاء الله. ثاني دخلتنا la cloche هذه الصغيرة ثاني روعه. voilà تحبي ديري فيها les mini crêpes ولا عفسه، اي واش تحبي ديري فيها هكذا، اي حاجه. les macarons صغار هذو درنا لها 30 في الوحدة، ثاني راهي ماشية ما شاء الله وباهيه. voilà عندنا الطبسي هذا جاي طالع شويه، الزجاج تاعو باهي بالبزاف، درنا له 6 ب45 في الصغير. وعندنا الكبيرة هذه درنا لها 6 ب60 الف، تقدري ديري فيها مكسرات، طمينه، اي حاجة واش تحبي ديري فيها كيما راكي حابه. دخلنا القرعة هذه ثاني ب les couleurs، عندنا في ال jaune باهيه، ديري فيها ال jus، ديري فيها واش تحبي. عندنا في الموف كيما هذه، وعندنا في ال bleu هكذا، وعندنا في ال noir. هذه القرعة درنا لها 23 الف كما راكم تشوفوا فيها. زدنا جبنا لكم السكريه هذه حجم كبير باهي يا ربي يبارك، درنا لها 23 الف كما راكم تشوفوا فيها. ودخلنا لكم ب les ramequins تاع ال flan، اي حاجة تحبي ديري فيها، les salades fruits، واش تحبي. هذا الموديل باهي ثاني حجم كبير، درنا له 6 ب50 الف. هاي زادت دخلتنا الرامكه هذه اللي طيبة في ال four 6 ب45. عندنا هذه هاي غنية عن التعريف، هذه معروفة ثانية، زاد دخلت 50 الف 6. voilà عندنا هذا الموديل في ال ovale ثاني 40 في 6 كيما راك تشوفها. وعندنا هذا الموديل تقدري تلوحها حتى في ال four، هذه garantie، درنا لها 6 ب60 الف كيما راك تشوفوا فيها. زدنا جبنا لكم هذو اللي راهم هنايا، هذه ثاني درنا لها 6 ب80 الف هذا الموديل. عندنا هذا الموديل درنا لها 6 ب55، باهية ما شاء الله. عندنا هذا الموديل درنا لها ثاني 6 ب55، وهذا الموديل درنا لها 6 ب70 الف. روعة ربي يبارك ما شاء الله. تيما عليك غير ديري لنا capture d'écran. مرحبا بكم عندنا، شرفنا حضوركم بالبزاف. بارطاجيونا الفيديو ال maximum وتهلاو في رواحكم.